يا الله، السلام عليكم اخوان ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم جبنا لكم طير غريب، راح تشوفون الطباخ ابو عباس وابو حسين الحبيب، طبعا ولد عمي استاذ الطباخين ابو عباس. لا والله ما يلحقه، بس من هسه قلب سهمكم العافية. سهمكم العافية. طبعا متابعينا الكرام، وراح اشوف التعليقات منو. شوف الشحم بس. هذا طير اللي عارفه له هديه. شوفوا. هذا طير اللي عارفه له هديه. شو تقول علاوي؟ له هديه. طبعا راح والله له هديه. راح نراويكم اثناء الطبخ ومن تستوي الكبسه مالتك. وهاي شنو هذا؟ جدر صياد الهدية. جدر الضغط. اذا مو صياد هم الهدية خاصة بعد كل من هو الصياد راح يعرفه اكيد. المهم انا اريد بالتعليقات اشوف منو راح يكتبه صحيح، راح تجي له هديه من اخوكم مهدي، وهذا ابو عباس هو الكفيل مالي. هاي الترتيبات مثل ما تشوفون. طبعا هذا يعطي نكهة. ها شنو حمودي؟ ها فلافل هذا. ها اختلفنا، ما ناكل فلفل. والله يعطي نكهة. هذا فلفل بارد. ها؟ بس هاي نكهة. ما خلينا. والله الجو حار شوي لازم. علاوي بس ركز لي على البهارات. لا بدك تشرب ال soup ماكو. تاكل لي يا هاي البهارات طبعا عده نوعيات مخلوطه 10 انواع مدري شم شم. طبعا هاي ما انا بالنسبة لي ما اعرف الكبسه، كل شيء ما اعرف، الترتيبات كلها يم ابو عباس. قلت لكم على الشرط مالنا اللي يعرف له هديه من عندي، اللي يعرف شنو هذا الطير. علاوي نصور الطير والطعم، اللي يذوق الطعم بعد خليه يشرب. والله ما والله يساهمهم العافية، هم ما يعني ما اقدر اشيلهم، اتمنى قدامهم. ها علاوي تمام؟ تمام. زين هاي شنو ما سولفت ابو عباس شنو هذا؟ بعدنا لا شوي. ابو ابو مشكلة. عباس شنو هذا؟ كان جاي نترم؟ تمام. تمام؟ كيته وبصل وطماطم. وقف علاوي. هاي الترتيبات. هذا بصل اخضر طبعا يعطي نكهة، احنا قاصين بصل يابس بس البصل الاخضر يعطي نكهة. نكهة كلش حلوة. يلا ماكو غاز ماكو. هذا ما ركب على العميانه. ايش قد خلي لك ماي ابو ما عباس؟ ركب على لا اوف الماي هسه. علي تمام. راح اطقها كل شيء ماكو ترى. دخان. شنو؟ هذا من قنينه ضغط عالي. لا ما عليه شيء، ما عليه. هذا الطير. او طلع قبل هذا فصلتون. لا كبر حبه. اي مدي جيب المس على قولتهم تشفشير. احنا نقول مس، البصل نقول مس. جيب المس. وين هو؟ مش يقولون نعم، تشفشير؟ يقولون تشفشير. إيه. ما ضبطها هاي مهدي. المس. لا المس هناك. وين؟ هناك. علي لا توصي. يلا ذبح بشكلاتك. علي لا خلي شوي بس خلي. شوف الفلفل بارد ما جايب بس قليل قليل. راس كامل. هاي طريقة الحمس. ابو مهدي ممكن تشرح لنا؟ تعال. اي والله. ها ما يحتاج يطبخها. لا بس لازم شوي. اشرح لنا ابو مهدي اشرح. يا بعد روح. إيه حبيبي. حياتنا للصياده حبيبي. بعدنا اول خطوة. إيه هذا ابو مهدي الصياد. علي الخطوة نار. الاولى علي نار. بعد وضع الطير في الجدر شو تسوي؟ ايش تسوي بعد؟ ايه اي صدق اي تطلع والله حمس. شوفها. هذا علاج للصياد. شكو واحد يعاني من القلب والسكر والضغط، هذا ماكو ثلاثة يومية بعد ما يوصل صيدلية. ابو مهدي. بيناتنا النعمة. ابو مهدي اسالم الساعة انت ما موجود. اوقف شوي بعد. هاي. لا مو يمها. حاسس الصينية كانت راب. داي هذا علاج للقلب. لا ولو ايش تحطون فلفل؟ هذا بارد. شو؟ كون شرط كون يصلخ. الصياد لازم يصير حامي. الجو بارد. شوف النوب حمسه هيك، شوف شوف شوف. باوع. من ليش؟ ليش؟ هسه لان انتم طيبين. شوف حمص. هذا كثير هذا. وهو في بعدك؟ متعمد. ابو مهدي انا شنو قلت لهم؟ اللي يعرف اسم هذا الحيوان له هديه من عندي. العملية اسمها عملية لا، أنا التكرمل. بوضح لها. هاي العملية اسمها عملية التكرمل. مبينة السالفة. اهل الخبرة هسه يعرفونه. حاطين بعد انا قلت اللي يعرفونه حاطين بباطة طماطم. تبتي تتبيل. كافي كافي. كافي حمودي راح تجرون بينا؟ حار هاي الفلفل؟ ايه ولك بعد ما ينشرب. دمرنا خربنا. انا ما والله ما اشرب الفلفل مو زين علي. اي اذا مو حار مهدي. ذبه ما يفيد. دادي والله ما نشرب تحرمنا. ابو عباس هذا الثوم، هذا الثوم عندي ترى. ذبتهم كله. بس ما فلش وذب. ما فلست. اكو راسي ذبك. هاي جايب راسي. طي. ذبيت لازم الاربعة. كافي كافي، مو هواي مو هواي. اعطيني اياه. فلس وذب. ما عاد تفلس هيك كبرى. لا فلسه. حمودي مو هواي. والله مو هواي، شو مسوي طعمه شلون؟ انت هسه يجي لك صاحبي خاوي. خلوه يحمس. وهو حطين. بعدين لا عندك كله بدون زيت. وين اكو؟ اكو بعد ثوم جيبه. لا حول شفت الصوت الله. راسك عمي؟ كافي ايش القضية؟ طبعا هذا القلاصات خاصة بس للسوق. ابو عباس شنو جبت لنا؟ شوية زيت. احنا طبخ طبعا بدون دهن. بس هيك ها. يمكن شوية زيت هذا يسمونه واطبخ حميسه. تنكنش. كل؟ تنكنش هذا. لا اي احمس احمس بعد اخوك. كيف كلات مردة تشبدع. ايش شو بعد جايك هسه شنو عملية البهارات؟ تبهير. صور جايك صيدك لا ياخذ رجلي. وهو يكون اشرب سوق يعني بلاعيم لا، لا. الدكتور. بس خليه. بلاعيم الدكتور وصاني قال لي تشرب soup تصير زين. هذا شو تسوي له شو هسه؟ تسوي لي؟ ما تش يطلع التش. ده سوي ولا لا؟ استوى هذا. نعم ها؟ نعم استوى هسه. اي بعد ما اي يلا اي والله ذبت المنك بعد. خله شوية بس يتختخ. هسه بعد ايش قد وتغطي وتضغطه؟ لا هسه بس شوية يتختخ نذب له ماي. يعني هيجي ساعة جدر الضغط النوب نكبس. هسه نوقف لو نسمعهم التش. لا حول الله. جيب الماي. دوف دوف ابو عباس. جيب الماي. دوف. جيب الماي. جيبوا لنا الماي. فرغ فرغ ابو رضا. وين انتم بصلي؟ اي والله. نعم شلون اجواء يا ربي. ابو عباس كافي. غطي كيف كافي. هسه شنو ابو عباس؟ هذا راح نطبخه. دندشه دندشه. موبايلك دايم. وقت هسه. يلا قبق قبق ابو عباس. هناك بالعكس. اي بالعكس بالعكس. ورا مني تشتش يبدي توقيته. كافي كافي. نو احسن كافي كافي حتى ما يفتح. احسن احسن احسن. كافي ابو عباس. هذا هو. ايش ساعة؟ و10. هسه ما يصير لما ما ايش قد التوقيت ابو عباس؟ ساعة. ابو مهدي ايش قد؟ 8. طبعا تحياتنا للصياد اخوي الغالي رحيم الاماره. شنو 7 10؟ سلامك العافية. 7 10 16 والله. حيا الله. العيداني هم. حيا الله والنعم والله. على السفرة الجاية بلكي نلتقي وياهم بالدنيا. ان شاء الله بحيل الله. ها اللاوي، طبعا هذا ابو حسين اللي جاب الطير، فراح يتابع التعليقات اللي يقول اسم الطير الهدية على وعدنا لحد الان. الصياد هديته بواحد والمصياد هم الهدية. هذا هو. الناس عندها خبره. هذا هو. عاشت ايدك. كيفك بعد زقت علي. طبعا هاي البزونه شمت ريحه السوب وجت مصلت. وهسه تعالوا وياي راح اراويكم الطبيعة، البصرة وشط العرب. طبعا هاي الاجواء ترد الروح. حمكم الله. عط سيالة رمية. هاي طبيعة شط العرب. طبعا هاي البصرة بس هو قضاء شط العرب. اخر فرسان يا مزنع. ابو عباس. خطي. لا هو ما يصير انا نوميه. لازم نوميه شوفها. ايه لا نوميه. يطيح. بس شنو ابو عباس؟ ننفسها يطلع السش مالته من ضمن الملح. تكسيرة طويل وبعدين النظر. ابو مهدي. هسه خلينا نشوف استوى ولا ما استوى. يا الله. ها ابو مهدي. الدكتور قال لي ما في ملك. من علاجك السوق. الساعة بالله. كافي؟ خلاص الصدر شوفه مستوي. طلع برا طلع برا. هذا الجناح كله خالع. ولو البخار ما يبي. اقول لك اكو كبده. شوف الكبده. وقف. ها هاي الانوصي. الدكتور قال لي انت قلبك. خليني اشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا القلب. اللهم صل على شو تسوي بعد معقول؟ الله اكبر. انا قلت ابو جبار والله يسهمك العافية يا ابو جبار. نشوف. اي هاي. نشوف. اي هاي يلا. هاي طيب. ها ابو مهدي اعطينا رايك. والله بقول له. شوف. دادي حلو مصموطه ترى. وين هو راح؟ حق ابو مهدي يقول. ها ابو مهدي شنو؟ شنو ابو مهدي؟ الله اكبر. يلا بيبي يا اخوي هاي اثر عليه السوق. ولا بلا شوي هذا. ما اريد هاي الكبده ما احبها. اعطيني ذوق لين جماعة التهاب. راد له ملح. ماي وفلفل وبهارات. ابو عباس استوى ولا ما استوى بهاي كم عليك طيب 60 ايش قد قلنا كم دقيقة؟ ساعة 60 دقيقة. ساعة مو؟ تعطيني 60. ماكو. هاي يعطي 60 طيب بساط. مهم يا اخوي. مستوي حمودي مستوي. هذا اوف هاي. مستوى. لكن طبخ يتمن. طلعت الهبرة. ذوق. اي. والله طبعا السوب ابو صالح ما يتوصف يا بعد روحي. ماكو هيك طعم. فتيت حتى لك بس فاصل وانا واصل. والله عشتك على السوب بس ليش هيك حار؟ تدري بي انا حساسية. والله. ابو حسين. شوي. ابو حسين. شنو يا اخوي؟ الله يسلمك العافية. يا. شنو طعم كل مرة هاي هيك السوق يموتون عليه الولد. بس شنو؟ هاي اسال مهدي، مهدي. والله شوية، والله يعني طبخ عالمي، بس ما اوافقك بالفلفل لان خلي البهارات. اخيك حساسية. كثر شوية يمونه مال السوق. ترس بالوجه. يا ابوي، الله اكبر على قولة ابو جبار. اخر ما تحط لك اثنين ثلاثة. يولي يسوي مر. ما يسوي والله مو حلو. اذب اللي داخله. ليش؟ عفاك عفاك. وين بهارات؟ ماكو بهارات وعلى. ابو حسين جاي يصور. اي. والله ابو عباس يعني شو اقول لك؟ طبخ خرافي، يعني من اقول لك سوادين سوادين، بس شنو شوي بوراك، خلي يعزل الحرارة. بوراك. الحرارة شوي مال الفلفل. خلي يعزل بوراك. اللي عنده ضغط، واللي عنده سكر، اللي عنده دهن بالدم، مفاصله يأذنه. وين يتجه ابو مهدي؟ هاي كبستنا باعوا لها هسه. شوفوها. سوى السوق. هذا علاج المجاهدين. الطير. طبعا علاوي شلون اقول لك هذا الفوق؟ عندك اياها بالطير، اجيب لك طير بالتريد طبعا، بس هذا الطير ما راح اقول شو اسمه، فهم راح يذكرونه بالتعليق ونشوف شنو هذا هو. الشربت مالنا هذا هدي. والله العظيم ازيد من شربة النوم، لا شو هذا النوم البصرة ما يلا في مالنا. وقف من الحمراء. لك عن التراب. ابو عباس راح تسوي بس دير بالك. شاش على النار. اسفل الطاوه بيها مهدي. كلام. قاعد التاوه بعد شنو. نسينا. ثم اوقف ابو عباس. من جوا. من جوا. اقعد. المن اصور هسه عملية شنو تتم من ابو عباس فوق الطير. لا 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 تخلي الطخ. بسم الله الرحمن الرحيم. مسحته. زين هم راح تضغطه لو بس هيك؟ لا بدون ضغط. ايش قد التمن ويستوي؟ مو شرط. يعني تقديرا. يعني تقريبا 20 دقيقة. 20. طيب. ها. ابو مهدي تحب السوق؟ اي والله علاج، وانا رجال مريض. يا شنو يسوي هواي؟ سوي بعد. يحب كثر هذا التمن شوي يصير فتيت. هذا علاج الصيادين. وقف وقف لا. لا تصور هاي. هسه هاي قبقنا التمن بس ما ضغطنا. بس تبغى تضيع. وين يبين من الدخان؟ شوي يراد. تقريبا بعد هيك 10 دقائق ها؟ اي شوي بس خلينا نسن. بس انا ما نهدره. هاي طبعا لين طلعة سريعة خلينا هذا شو اسمه هذا السوب يتم انا احبه انا. ما جبنا ماعين لا جبنا شيء. لا الصينية. لا قصدي على السوق ما جبنا جدرية. هو فتيت. والله طيب. بسم الله. هذا الطير. طبعا الطير او الحيوان استوى صار فتيت. بابا. لوك لوك لوك. هم هسه الصيادة راح يعرفون من الجناح بابا. الجناح. بعد يعرفها الهدية. نسوي بعد. انفلونزا وهذا علاجي يا صيدلية يا أمي. خيباس هنشوف. والله ذوق. الاموتين. ذوق اي. ما اشوف. اوه اكبر. تفضل ابو صالح، تفضل ابو صالح. يا بعد روحي. كمل. يلا علاوي. الان نبدا. نقول سهمكم العافية. لا. ها ابو عباس عاشت ايدك. عايش مهدي بالعافية. ابو مهدي. لا لا لا. با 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 صالح با. فتيت. شنو هاي؟ رقبة مال بعير. يا الله الى هنا في امان الله.